أهلا وسهلا فيكم بقناتنا. اليوم وصفة طيبة وسريعة، مالتون كيك أو اللافا كيك بطريقة سهلة وبسيطة وطعم ولا أروع. خلينا ندلع كرشنا ونبلش. مندوب الزبدة بالميكروويف. بعد ما تدوب الزبدة منضيف الشوكولا وقهوة سريعة الذوبان، ومنترك الشوكولا تدوب بالزبدة على مهلة. هلأ منضيف البيض، سكر، فانيليا، ومنخفق كتير منيح. بعد ما تكون دابت الشوكولا منضيفها فوق الخليط ومنحرك. هلأ منضيف الطحين ومنحرك حتى ينخلطوا مع بعض كتير منيح. بقوالب مالتون كيك أو فنجان مندهنه بالزبدة ومنضيف الخليط. بقلب الخليط منزيد حبات الشوكولا كرمال نزيد كمية الصوص بقلبها. وهلأ منحطها بالفرن على درجة حرارة 200 مئوية لمدة 12 دقيقة، وبيفرق الوقت حسب حجم الفنجان المستخدم. خلوا عنكن عليها لأن ما بدها كتير وقت بالفرن. وألف صحة.